الغذاء السوبر الخامس الذي تقدمه شركة DXN الماليزية هو فطر كورديسيبس، المعروف بفطر الطاقة أو الفطر اليرقي، حيث يتميز هذا الفطر القوي بارتفاع قيمته الغذائية وارتفاع طاقته الحيوية. يمتد تأثير فطر كورديسيبس على جميع أعضاء الجسم وأجهزته الرئيسية من دماغ وأعصاب وقلب وجهاز دوران، وكذلك الرئتين والكلى والكبد والعضلات والعظام والمفاصل وأجهزة التكاثر والتناسل، وعلى كل خلية تتغذى بمكوناته وتستفيد من خصائصه وتأثيراته البيوكيميائية فيها. فمن الناحية الأولى يقوم فطر كورديسيبس بتغذية الخلايا تغذية عميقة فتؤدي وظائفها بكفاءة عالية، ومن ناحية أخرى يؤمن فطر الكورديسيبس حماية قوية لجميع خلايا الجسم من خلال الدعم الذي يقدمه لجهاز المناعة وأنظمة الجسم الدفاعية. ويمكننا فهم أهمية فطر كورديسيبس لجسم الإنسان من خلال تتبع مسار عمله فيه، بدءاً من تحسين أداء الرئتين وكفاءة عملها في توفير الأكسجين النقي للدم وتخليصه من ثاني أكسيد الكربون، مروراً بالجهاز الهضمي وتحسين عمليات الهضم واستخلاص العناصر الغذائية وتحسين امتصاصها من قبل الأوعية الدموية المحيطة فيها. وعند وصول المزيد من الأكسجين النقي والعناصر الغذائية الهامة إلى الدماغ والأعصاب، فإن ذلك سيؤدي حتماً لتحسين تكوينها الطبيعي وأدائها لوظائفها الهامة، والتي تتحكم بدورها في جميع وظائف أعضاء وأجهزة الجسم. فمن هذه الأجهزة مثلاً العضلات والمفاصل والعظام، فعندما تتغذى خلاياها جيداً فإن ذلك سينعكس على تحسين حركة الجسم وأدائه لمهامه اليومية وأنشطته الرياضية بقوة وحيوية. ومن هذه الأجهزة كذلك الكبد والكلى، حيث يؤدي وصول المزيد من الأكسجين النقي والعناصر الغذائية الهامة لها إلى قيامها بوظائفها الهامة جداً بتنقية الدم من المواد الضارة الناتجة عن أيض الخلايا، وتنقيته كذلك من جميع السموم والشوارد الحرة التي يتعرض لها الجسم من الغذاء والماء والهواء الملوث.